मुसाहिब नंबर 41 आपके सामने है जी। आप पढ़ेंगे पहला सवाल। यहदी बिहिल्लाहु मन इत्तबअ रिज़वानहु सुबुलस सलाम व युखरिजुहुम मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहदी बिहिल्लाहु मन इत्तबअ रिज़वानहु सुबुलस सलाम वयुखरिजुहुम मिनज़-ज़ुलुमात इलन-नूर बिइज़्निही वयहदीहिम इला सिरातिन मुस्तक़ीम। लक़द कफ़र अल्लज़ीन क़ालू इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्नु मर्यम। قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. जी आप पढ़ेंगे दूसरा सवाल। तल्लाहि लक़द अरसलना इला उममिन मिन क़ब्लिक फ़ज़य्यन लहुमुश्शैतान। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तल्लाहि लक़द अरसलना इला उममिन मिन क़ब्लिक फ़ज़य्यन लहुमुश्शैतानु أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا
عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بس تیسرا سوال أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء
مباركا فأنبتنا क्या पढ़ा है मिनस समाई من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد अम्र मरीज क्या कायदा होगा इदगाम मअल गुन्ना होगा रा का मखरज बयान किया रा का मखरज ज़बान का किनारा और कुछ ज़बान की मुश्किल जबकि मिले सनाए उलिया और रबाई के मसूलों से जय सदक़ल्लाहुल अज़ीम।